إحنا في حرب ندافع فيها عن اللي يهمنا، نحارب عشان نبني ونشارك ونفرح ونفرد أجنحتنا من جديد. حرب نرجع فيها عالمنا أجمل مما كان. تعالوا نحارب مثل ما تعودنا من أجيال، نحافظ على عاداتنا الصحية، نحمي أيادينا وبيوتنا واللي نحبهم فيها، لأننا إذا التزمنا بنطلع من هذه الحرب منتصرين. ديتول، نحمي اللي يستاهل نحارب عشانه.